الحمد لله الذي هدانا إلى صراط مستقيم والصلاة والسلام على محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها العلماء ويا إخوة في الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على إحسانه وكرمه. اليوم اجتمعنا وحضرنا بمناسبة ذكر وفاة سيدنا الصديق أكبر رضي الله تعالى عنه. هذه المناسبة سأبين أمامكم كان كيفية الاحترام بين سيدنا الصديق وأهل بيت رضي الله تعالى عنهم، فلا شك ولا نظير في أن سيدنا الصديق كان يحترم أهل البيت وكان أهل البيت يحترمونه. سأقدم إليكم بعض الأحاديث في هذا الأمر فأرجو منكم أن تستمعوا لها. صرح الإمام عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه جاء أبو بكر إلى الفاطمة حين مرضت فاستأذن فقال علي هذا أبو بكر على الباب. قال فاطمة رضي الله تعالى عنها أنت وأحب ذلك إليك؟ قال علي نعم. فدخل أبو بكر رضي الله تعالى عنه عليها وكلمها واعتذر فردت عنه. صرح الإمام محمد بن بيهقي قال الصديق حالفا والله لا تركت الدار والمال والأهل والعشيرة إلا ابتغاء مرضات الله ومرضات أهل بيته ومرضات أهل البيت. فالآن نسمع حديثا عن احترام أهل البيت للصديق. عن ابن شهاب رضي الله تعالى عنه عن عبد الله بن كثير قال قال لي علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أفضل هذا بعد الأنبياء أبو بكر وعمر ولو شئت أن أسمي لكم الثالث لسميته. وقال علي رضي الله تعالى عنه لا يفضلني أبو بكر وعمر إلا جلدته جلدا وجيعا. وأبو بكر ويكون في آخر الزمان ينتحلون جميعا ويتشيع فينا هم والشرار في عبد الله يشتمون أبو بكر وعمر. نسأل الله تعالى أن يوفقنا أن تحترم الصحابة وأهل البيت. أريد أن أنتهي الخطاب على هذا البيتين كما قال الشيخ الإمام أحمد رضا خان فاضل بریلوی اہل سنت کا ہے بیڑا پار اصحاب حضور نجم ہے اور ناؤ ہے انطلق رسول اللہ کی. وكما قال الشیخی الامام امیر اہل سنت شیخ محمد الیاس قادری صحابہ کا گدا ہوں اور اہل بیت کا خادم، یہ سب ہے آپ ہی کی عنایت یا رسول اللہ وما علی الا البلاغ المبین.